Qui ont basic. Qui ont à la base. Base. بالعشية ان شاء الله عندنا الكذا. Donc يكونوا لكم حوايج مهمين في الصباح، بالعشية نقدروا نافونسيو كده. OK، فهمتوا؟ الشيء الاهم في الكاراتيه، الشيء رقم واحد الاهم هو la correction. La correction ايش معناها؟ La bonne posture. L'image الملاحة في الكاراتيه. L'image الملاحة في الكاراتيه هو كي تخدم la position تاعك correcte. 前屈出し、牙出し、kokutsu واي position. مثلا انا جالس هنا لازم نكون مستقيم. OK؟ عندنا travail تاع الهضم والشمال مستني. الا خدمت تشطونا مستني دور ال maximum. هذا travail تاع la hanche، هذا tout ce qui est blocage. OK؟ عملنا تشطو يعني ايش معناها؟ مثلا اجيوكي همي شوف دور maximum. OK، 外受け 左払いشوف جديك يدور. OK، يعني منا جديك شوف هنا اي blocage لازم يكون شفتي profil. بعد قوة من هنا push قوم ها ها لازم انفجار، انفجار في الحركة. OK، blocage ما نعملش هنا. بزاف الناس اللي يعملوا blocage يعمل واحد اثنين، شوف لي واحد اثنين. Non، الجسم تاعي العضلات كلشي يخدم. همي هانت هاديوكي همي هانت 外受け همي هانت 左払い همي هانت. Donc ما فرصة تكون العضلات تستخدم حركة واحدة بالانفجار. عندك حركة تخفيف l'attaque لازم يكون ضغط الانفجار. Compression هنا واضح، هنا compresse شفتي مضغوط بعد. OK، يدور هنا القوة تاع اليدين تكون من الرجل الأخير من OK. OK، 1 شوف مفهوم؟ Donc.